بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فقد وقفنا في اللقاء السابق عند قول الله سبحانه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. وقلنا إن هذه الآية جاءت بعد أن تعنت الكفار في طلب الآيات، وكأن طلب الآيات إنما جاء لأنهم لم يقتنعوا بآية القرآن، وعدم اقتناعهم بآيات القرآن دليل على غبائهم في استقبال أدلة اليقين بصدق الرسول، لأن القرآن جاء معجزة وجاء منهجا، والمعجزة إنما تكون في جنس ما نبغ فيه القوم، فلا يأتي الله بمعجزة لقوم لم يحسنوا شيئا من طريقها. لذلك كانت معجزة كل رسول متفقة مع نباغات قومه في أي فن من الفنون. فالذين كانوا يمارسون السحر جاءت المهمة في المعجزة مناسبة لذلك، والذين كانوا يعرفون الطب جاءت المعجزة موقوتة بمعرفتهم ذلك. فإذا كان العرب قد نبغوا في شيء كوني، كان من الممكن أن تأتي المعجزة على وفق نباغاتهم، فهم لم يعرفوا إلا حسن الأداء بلاغة وفصاحة وبيانا. إذن فالمعجزة جاءت مطابقة لما هم فيه نابغون، فكان من الواجب أن يتقبلوها القبول الحسن، وأن لا يطلبوا آية لشيء لم يكن لهم فيه نباغة. ولكنهم تعنتوا ولم يكتفوا بالآية فاقترحوا الآية. حين يسمع المسلمون الذين آمنوا بصدق الرسول التشككات التي يثيرها اليهود، قد يوجد بعض الخواطر: ولماذا لا يأتي الله لهم بآية لتنفض هذه المشكلة وننهي هذا العناد؟ لكن المؤمن حين يجد ذلك من جانب الكافرين يجد شيئا يقنعه، وهذا الشيء يسكن كل خاطر يناقضه. وما هو الشيء الذي يسكنه ويجعله مطمئنا؟ إنما هو ذكر الله. والذكر في لغة القرآن جاء لمعاني شتى، فمرة يطلق الذكر ويراد به الكتاب أي القرآن، إنا نحن نزلنا الذكر أي القرآن. ويأتي مرة أخرى والمراد به الصيت والسمعة والشهرة والنباهة، وإنه لذكر لك ولقومك، أي شرف عظيم لك في التاريخ ولقومك أن تأتي المعجزة القرآنية من جنس لغتهم التي يتكلمون بها. وقد يطلق الذكر على الاعتبار، أن نعتبر. فإذا قال الله نسوا الذكر أي نسوا أن يتذكروا العبر التي وقعت لأمم قبلهم، فنصر الله الدين رغم عناد هؤلاء. وقد يطلق الذكر على كل ما يبعثه الله على لسان أي رسول: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. قد يطلق الذكر على العطاء الخير من الله، ويطلق على تذكر الله دائما في قوله سبحانه: اذكروني أذكركم. اذكروني أي بالطاعة، أذكركم بالخير وبالتجليات. فإذا كان الذكر بهذه المعاني فنريد أن نعرف الاطمئنان في كل معنى من المعاني. الذكر بمعنى القرآن يورث الاطمئنان. الاطمئنان لماذا؟ لأن كل يوم تبدو للقرآن آية تطمئن أن الرسول صادق في البلاغ عن الله.
فإنهم كانوا أمة، المسلمين كانوا قلة مضطهدة ولا يقدرون على حماية أنفسهم ولا على حماية ذويهم. وبعد ذلك يقول الله في هذا الظرف: سيهزم الجمع ويولون الدبر. عمر يقول: أي جمع هذا؟ نحن لم نستطع أن ندفع عن نفسنا، وهاجر بعضنا إلى الحبشة خوفا من الاضطهاد، وبعضنا هاجر إلى المدينة خوفا من الاضطهاد، وحصرنا في الشعب. إذن فأي هزيمة لهؤلاء؟ سيهزم الجمع بالسين، سيهزم الجمع ويولون الدبر. فإذا ما جاءت موقعة بدر وهزم الجمع وولي الدبر، وخط رسول الله صلى الله عليه وسلم بالخط أماكن مصارع الكافرين. هذا مصرع فلان، يحدد المكان الذي يقتل فيه، هذا مصرع فلان وهذا مصرع فلان وهذا مصرع فلان، ويأتي بالكيفية التي يقع بها القتل على صناديد قريش، فيقول: سنسمه على الخرطوم. وبعد ذلك يأتون برأسه فيجدون الضربة جاءت على الخرطوم. من الذي يتحكم في مواقع الموت حين زيارته لإنسان حي؟ لا يمكن أن يكون هذا إلا لإله، فالإله هو الذي أخبره. فسيهزم الجمع ويولون الدبر. طمأنة القوم على أن رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي لا يعلم الغيب ولا يعلم أن يحدد مصارع القوم ولا يعلم الكيفية التي يموت عليها أي جبار وأي كافر، ثم يخبر بها وهم في منتهى الضعف يخبروا هذا، لأن رصيده من الله قوي. يبقى إذن بذكر الله أي بالقرآن وما فيه من أخبار أتت صادقة تمام الصدق تطمئن القلوب على أن ذلك القرآن ليس من عند محمد. نريد أن نعرف كيف استقبل المؤمنون الأولون تصديق محمد فيما جاء به. إن خديجة لم تسمع قرآنا، لم تسمع قرآن، وأبو بكر بمجرد ما أخبروا أن رسول قال له صدقت، وعلي كذلك. إذن فأي ما لم يقرأوا القرآن. إذن صدق الرسول له معجزات سبقت، معجزات أعده الله بها قبل أن يبعثه. فخديجة كشفت عن هذا حينما قال: أخاف أن يكون الذي يأتيني جن ولا كذا ولا كذا. قالت: إنك لتكسب المعدم، إنك مش عارف إيه، إنك لتخرج الضيف، والله لا يخزيك الله أبدا. سيرته هذه التي قالتها هي معجزة سابقة، فبمجرد ما يلف ما يخزيكش الله أبدا، وإنك لرسول هذه الأمة. مش ممكن. الله. أبو بكر يقول: أنا مصدقه زمان، صدقته في كذا وكذا وكذا، ده ما قالش لسه قرآن. إذن فالمعجزات التي صاغ الله رسوله عليها كانت تسبق الدعوة، فبمجرد ما قال أنا رسول قالوا له صدقت، مجرد أن قالوا صدقت. والذين آمنوا بعد ذلك لم يؤمنوا لأن القرآن أخذهم، وإنما الكفار الذين أخذهم القرآن هم الذين آمنوا به. إذن فسيرة الرسول قبل البعثة كانت معجزة من المعجزات التي أدت إلى تصديق الأولين لرسول الله صلى الله عليه وسلم. وحين يجد الحق سبحانه وتعالى المؤمنين الذين أخبرهم بأشياء، المواقف التي يعيشونها لا تؤدي إليها ولا يعرفونها، فحين ينزل القرآن ويقرؤونه ثم تأتي الأحداث الكونية بعد ذلك موافقة لما جاء في القرآن، يقولون: لا، ليس هذا من عند محمد، وإلا فمن يعلم محمد بهذه الأشياء؟ ساعة ما يقول: وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم، وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر، وما كنت من الشاهدين، وما كنت ساويا في أهل مدين. منين جبت هذه الأشياء؟ إذن ذكر ساعة ما تيجي حلقة تطمن الإيه؟ تطمئن قلب كل مؤمن. والخزعبلات والأشياء التي يسيرها الكفار لا تؤثر في طمأنينة قلب المؤمن حين يأتي بذكر، إما يكون بالقرآن، إما بالاعتبار، إما بذكر الله في الخيرات. كل ذلك حين يقرأ القرآن تطمئن قلبه إلى أنه آمن إيمان صدق، وأنه كان يجب أن يؤمن. وتعدت المسألة لا في محيطهم البيئي المحدود، لا، تعدت إلى العالم الواسع بجناحيه الشرقي في فارس والغربي في الرومان. ايه اللي يخلي محمد عليه الصلاة والسلام يعرف الأخبار دي ومش يعرف أخبار النهارده؟ يقول ده حد جه قال له؟ لا، ده يعرف أخبار يوقتها بزمن، في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد. أروني أي عبقرية في العالم تستطيع أن تتحكم
في نتيجة معركة بين قويين يصطرعان ويقتتلان، وبعد ذلك يحدد من الذي ينتصر ومن الذي يهزم وامتى. بعد مدة من الزمن، المدة دي من كذا، من 5 ل9 سنين. مين يتحكم في معركة زي دي؟ لو أنه تحكم في معركة تأتي بكرة كنا نقول ده عرف إن في مدد جاي أو في أي حاجة. أبدا ما عرفش. قال إيه؟ وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين، لله الأمر من قبل ومن بعد. ثم تأتي الأحداث العالمية التي لم يعلم عنها رسول الله شيئا موافقة لما جاء في القرآن. حين يسمع صحابة رسول الله القرآن يطمئنوا ولا ما يطمئنوش؟ يطمئنوا إلى أن هذا القرآن صادق، هو من عند مين؟ هو من عند الله. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. واحنا قلنا أن الكون حينما استقبل الإنسان الأول وهو آدم استقبله استقبالا وقد هيئ له فيه كل شيء، مقومات طعام بما أوجد الله في الأرض من خصوبة، ومن السماء من مطر، والشمس والقمر وكل دي، والريح والهواء دي موجودة. وبعد ذلك عشنا في أسباب الله. الآن نحن نعيش في أسباب الله، يد الله ممدودة بالأسباب، افعل كذا يحصل كذا، افعل كذا يحصل كذا. وبعد ذلك حين ننتقل في اسمها حياة الترقي، كنا نعيش بالأسباب هنا، فإذا ما انتهى أجلنا واستقبلنا الله إن شاء الله في جنته نعيش لا بالأسباب، لا هنزرع ولا نقلع ولا نطبخ ولا نعمل أي ولا نكسر أبدا. ساعة ما يجي الشيء في بالك تلتفت تلاقيه قدامك، يبقى أنت عايش بمين؟ بالمسبب. هذه هي الارتقاءات في الحياة. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. وكلمة تطمئن قلوبهم كأن الاطمئنان مستوعب لكل القلوب، مش بيطمن ده في ناحية وده في ناحية وده في ناحية، كل واحد له زاوية يضطرب فيها قلبه، يجي له الذكر يقول له لا اثبت. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. طوبى من الشيء الطيب، فعلى من الشيء الطيب. طوبى لهم أي سيلاقون شيئا طيبا في كل مظاهره، شكلا ولونا وطعما ومزاجا وشهوة، كل حاجة يشتهوها يلاقوها. فطوبى، لذلك انت تقول فلان طوبى له. طوبى له يعني ايه؟ يعني الأمر الطيب كله بكل نواحي الطيب موجود ايه له. وحسن مآب أي حسن مرجع إلى الذي خلقهم أولا وأعاشهم في الأسباب ثم أخذهم ليعيشوا بالمسبب الأعلى بكن فيكون. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. أراد الحق سبحانه وتعالى بعد ذلك أن يقول للرسول إن كل رسول جاء أمة من الأمم جاء بمعجزة تؤيد صدقه، وأنت رسول من الرسل، سبقك رسل، كل الرسل جات لهم آيات مناسبة لأقوامهم، فأنا أرسلت معك آية مناسبة لقومك، وإلا فقول لي نبغين في أي إيه علشان أجيب لهم آية منه. مش نبغين في حاجة أبدا، مش نبغين إلا في صناعة الكلام، في صناعة البيان، في صناعة المعلقات، في سوق عكاظ، في سوق زي المجنة، كل ده هو ده اللي نبغين فيه. فأنا بجيب المعجزة من إيه؟ إذن فمنطقي معك كمنطقي مع سائر الرسل الذين تقدموا، جئت لهم بمعجزات من جنس ما نبغ فيه قومهم حتى تتأتى الحجة ويتأتى التعجيز. أما لو جئت بآية لا يعرفون فيها شيئا لقالوا لو عالجنا هذا الأمر من أول كنا نجيب أحسن منه، لا أدنتوا عالجتوه وأدنتوا نبغى فيه وأدنتوا كذا وأنتوا. يبقى إذن الإرسال للرسول بالمعجزة القرآنية التي لم يقتنع بها الكفار إنما جاء مطابقا لمنطق الوحي مع رسالات السماء كلها. فقال كذلك أرسلنا في قد خلت من قبلها وخلت من قبلها وأرسلنا معجزات تناسب بيئتهم. إذن أنا لم آتي بشيء عجيب معك، إنما جئتك بآية نبغ فيها القوم. ما دام نبغ فيها القوم وعجزوا يبقى الحجة قوية. لكن لو ما كانوش نابغين في حاجة وتجيب لهم يقول لك لا ما تنفعش، لأننا لو تعلمناها كنا نبقى أحسن من كده كمان. كذلك أي كهذا الإرسال أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. مش يكفرون بالله،
الله دي أي معبود، الله يعني المعبود، والمعبود ده بالتكليف، افعل كذا ولا تفعل كذا. فالحق سبحانه وتعالى بيجيب الاسم اللي يجب انهم كانوا يقدروا مروءة الاسم وياهم. ده الكفرة بيرزقهم ومعيشهم في نعم، الشمس لا تطلع عليهم كما تطلع على المؤمن، المطر ينزل عليهم كما ينزل على المؤمن، الارض تعطيهم كما. دي عايشين في ايه؟ مش عايشين في التكليف، ده عايشين في عطاءات الحق قبل ان يكلف. يعيش في عطاءات الحق قبل ان يكلف. فقال كان الاصول ان يذكروا ما لله من فضل عليهم، وكانوا يؤمنوا به، مش يؤمنوا بالله لان الله طالب عباده، انما الرحمن متطوع بخير، فده متطوع بخير. كان الاصول انهم يقدروا هذا الخير، وما دام انا بناديهم يا من قدمت لهم الخير ولا حول لهم ولا قوه، كان يجب ان يعتبروا ويقولوا ايه، والله ده يستحق منا ان نتجه اليه وان نستمع اوامره بالايه؟ بالتكليف. وهم يكفرون بالرحمن. ده يقول له ايه؟ يقول لك ايه؟ في صلح الحديبيه حينما جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم هو واصحابه ووقفوا عند الحديبيه ومنعتهم قريش ان يدخلوا البيت معتمرين. حصلت المفاوضات، فلما حصلت المفاوضات نهايه هذا كله ان يصنعوا معاهده الحديبيه. ده نصر كبير. كن قريش تعترف بمحمد على انه اصبح يعاهد يؤخذ منه ويعطى، دي مساله ما كانوش معترفين الاول. يبقى اول حاجه انهم ايه؟ اعترفوا بان رسول الله ومن معه اصبحوا قوه تعاهد، لنا كذا ولك كذا. ما كانش الاول حاجه زي دي. يبقى ده اول ايه؟ اول مكسب. ولذلك سيدنا ابو بكر رضوان الله عليه يقول ما كان نصر في الاسلام اعظم من نصر الحديبيه. الحديبيه هي اللي نصر، مش فتح مكه. ليه؟ قال لك لان ابتدات قريش تعترف بالامه الاسلاميه وتدي لها معاهده وتقول لها اعملوا كذا واحنا نعمل كذا، اول حاجه. وبعدين خدوا الهدنه الطويله التي مكنت رسول الله وصحابته من ان يوم يعملوا ايه؟ يغزوا القبائل حول قريش، كل يوم سريه، كل واحد مبشر كل يوم، ويجي دول يؤمنوا ودول يؤمنوا ودول، ففرغ للدعوه في غيرهم وهم سكنوا من العداء. إذا ادهم فرصة. ما كان نصر في الإسلام أعظم من نصر الحديبية، ولكن الناس لم يتسع ظنهم لما بين محمد وربه. والعباد دائما يعجلون، والله لا يعجل بعجلة العباد حتى تبلغ الأمور ما أراد. كذلك أرسلناك، يعني كما أرسلنا الرسل السابقين بمعجزات تناسب أقواهم نباغة ومهارة، أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها هاتوا أمة أرسل إليها رسول معه معجزة، والمعجزة ليست من جنس ما نبغوا فيه. أنا إذا أنا ماشي على طريقة واحدة. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك. وهم أي الكفار يكفرون بالرحمن. ويكفر بقى، تكفر بمن أنعم. طب تكفر بطالب التكليف اللي يقول لك اعمل دي وعمل كده، يقول لك هتتدخل في حركتي ليه؟ تتدخل. يكفرون بمين؟ بالرحمن. وهم يكفرون. قالوا لا نعرف رحمنا إلا مسيلمة. فلما جاءهم عشان يعملوا المعاهدة مكتوب فيها ايه؟ هذا ما تعاقد عليه محمد رسول الله. فسهيل بن عمرو قال له حيلك، لو علمنا انك رسول الله ما حاربناك. المسألة لا، المسألة دي فيها خلاف، لازم تجيب في العهد الشيء اللي احنا متفقين. فأصر صحابة رسول الله انه يكتب رسول الله. النبي قال لهم اكتبوا كما يحبون، هذا ما تعاقد عليه محمد بن عبد الله، بلاش رسول الله. سيدنا الامام علي وقف يقول لك لازم اكتبها. يقول له ما تكتبهاش، يقول له لازم اكتبها. يوم الحق سبحانه وتعالى ينطق رسول الله صلى الله عليه وسلم فيقول لعلي ستسام مثلها فتقبل. ستسام مثلها فتقبل. انت مش قابل ليه؟ فلما شوف بقى بعد ما جاء عمر وابو بكر وجاء عمر وجاء عثمان وجاء علي، وقامت المعركه بين معاويه وبين مين؟ وبين علي. وبعد ذلك حبوا يعملوا ايه؟ معاهده. فلما جم يعملوا معاهده قال هذا ما تعاقد عليه علي بن ابي طالب امير المؤمنين. قال له حيلك، لا كنا مؤمنين بانك امير المؤمنين ما كناش حاربناك.
فقال صلى الله وسلم على سيد رسول الله ستسام مثلها فتقوى وقبلها. برضه من ضمن الاشياء اللي تثبت مين؟ تثبت الايمان. كل جزئيه تيجي في اي حاجه تثبت الايه؟ تثبت الايمان. تيجي مثلا يجي عمار بن ياسر كان في فئه من ويا علي، وبعد ذلك قتله جنود معاويه. فالمسلمين قالوا اوه ويح عمار تقتله الفئه الباغيه. اذا ففهموا ان اي فئه بغت اللي مع معاويه، فجم الناس اللي كانوا ويا معاويه من المعسكر بتاعه الى معسكر مين؟ الى معسكر ايه؟ الى معسكر علي. فيجي ايه؟ معاويه بقى كان من الدهاء بمنزله، قال انما قتله من اخرجه. ده لما عمرو بن العاص ذهب اليه وقال له انه فشت فاشيه في الجيش ان هي استمرت ما حدش هيفضل ويانا. ايه وما هي؟ قال لما قتلنا عمار بن ياسر ذكر الصحابه ان رسول الله قال ويح عمار تقتله الفئه الباغيه، ففيهم من ان الفئه الباغيه هي اللي معانا، فعمالين يتسللوا منا كده. قال لا اشع في الجيش وقل انما قتله من اخرجه. قتله من اخرجه يعني مين؟ يعني علي. فلما بلغت الكلمه لعلي ما شاء الله قال لهم اذا من قتل حمزه بن عبد المطلب. يبقى النبي اللي قتله بقى لانه هو اللي طلعه للقتال. فنامت الايه؟ نامت الفتنه. كذلك ارسلناك في امه قد خلت من قبلها اي بمعجزات تناسب ما نبغوا فيه ومهروا، ونحن كذلك بعثناك بمعجزة تناسب ما نبغ فيه القوم ومهروا. فطلبوا آية من غير ذلك يبقى جهل بواقع رسالات وتعنت يقصد به إبعادهم عن عن الإيمان. وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي. هم يكفروا وانت تصادم تقول ايه؟ هو ايه؟ هو ربي. كلمة هو ربي دي علشان تنسجم مع كلمة الرحمن. بقى الرحمن اللي منعم عليكم النعم دي كلها، وبل هو ربي المتولي تربيتي. قل ده لو لم يكن الا انني بدي اكافئ اللي رباني هذه التربيه ومد لي في الحياه هذا المد واعطاني مقومات الحياه كده، لا كان بزياده. قل هو ايه؟ قل هو ربي لا اله الا هو. وما دام ربي ولا اله الا هو مش هبقى لفوت التفت للاله ده مره ولده مره ولده مره، لا ده هو ايه؟ اله واحد. ولذلك ربنا بيقول يا ربنا بيقول لنا اعرفوا ان المؤمن باله واحد ارتاح. ليه؟ يجيبها في القران عشان تطمئن برضه القلوب. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون. الشركاء يا ريتهم متفقين، كانوا يقول للعبد ده يخدمنا النهارده وانت بكره وده بعده وده بعده، كنا متفقين. ده هم مختلفين. اذا لذهب كل اله بما خلق. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل. راجل ملوش الا سيد واحد، ان هو اللي يبقى مرتاح، اللي عنده 10 ملكينه ولا اللي ما فيش ملك ولا واحد؟ يبقى الواحد. فالاله الواحد هو ده اللي يريحك. قل هو ربي لا اله الا هو عليه توكلت. الانسان لا يسلم نفسه الا لمن يثق في انه امين على الاسلام. اسلمت نفسي الواحد اقول ايه في قضيه؟ اقول له والله اللي يحكم به فلان انا راضيه. طب انا وكلت فلان في كذا. ما يسلمش نفسه الا لايه؟ الا لمن يرى انه امين على هذا الاسلام. ومش امين وبس، قد يكون امينا وضعيفا لا يقدر على الحمايه. يبقى لازم يكون ايه؟ امين وايه؟ وقوي امين. قوي امين. طيب فاذا كان الانسان يسلم نفسه الى واحد، احكم انت ان هو شهد للواحد بانه ايه؟ امين عليه واحكم منه واقدر على تنفيذ مطلوبه. والا لو كان قوي بذاته ما يوكلش حد. اذا الرسول في المعركه العنيفه دي وصناديد قريش والى اخره بيقول ايه؟ عليه توكلت. يبقى معناها ايه؟ شهاده منه بان هو ده الايه؟ القوي الامين علي الحكيم اللي كلها. فاذا قلت ويقول مش توكلت عليه، لان الفرق بين توكلت عليه
وعليه توكلت، فيك فرق كبير. توكلت عليه من الممكن أن تعطف أيضا وعلى فلان وعلى فلان وعلى فلان، ما يمنعش غيره، إنما عليه توكلت يبقى لوحده بس، فيش وياه غيره. ولذلك بنقول مش نعبدك يا الله، يمكن بتعبده وتعبد واحد تاني زي اللي بيعبدوا الشركاء. أم قال إياك نعبد، يعني إيه؟ يسموه اسمه قصر، ده اسمه حصر العبادة فيه فلا تتعداه إلى إيه؟ إلى غيره، ولو أنها أخرت لجاز أن يعطف إيه؟ يعطف عليها. قل هو ربي لا اله الا هو، يعني ما فيش تشاكس، هو اله واحد، بناخد امر من جهه واحده. ولذلك تعالى بقى لما يكون في اداره كده وفيها مثلا رئيس، وبعدين فيها رئيس ادى لحد صلاحيه تانية يبقى مش عارف ايه، والتاني ايه والتاني ايه، يقوم يقول له اسمع انا ماليش الا رئيس واحد، انا ما باخدش امر الا من فلان. يبقى ده معناه ايه؟ انت هتقول لي اعمل كذا وده يقول اعمل كذا، ماليش دعوه بالكذا، انا اخد اوامر من مين؟ هو قال كده بس، هو اله واحد اللي انا هاخد اوامر منه. قل هو ربي لا اله الا هو عليه توكلت، وعليه الان في حياتي انا توكلت، ومرجعي اليه. مش انا اتوكل عليه اتكل عليه وبعدين يسيبني، لا، ده انا رايح له هو برضه. ولو ان قرانا سيرت به الجبال او قطعت به الارض او كلم به الموتى بل لله الامر جميعا. بالله انت لما تسمع هذا الاسلوب تقول ايه؟ ولو ان قرانا، فين ده لو حرف شرط، وما دام شرط يبقى لازم لها شرط وايه؟ لو زارني محمد لزرته، لو كان الامر الفلاني لكان الامر الفلاني. انما انت تجيب شرط وتقف عليه كده تبقى الكلام ناقص. تعالى ولو ان قرانا سيرت به الجبال او قطعت به الارض او كلم به الموتى، طب ايه يا رب لكان ايه اللي يحصل يا رب؟ يبقى الكلام ناقص لسه ولا لا؟ هو ناقص في اعرافنا انما كامل في من تكلم. ولو ان قرانا سيرت به الجبال او قطعت به الارض او كلم به الموتى، لازم تقول لي كان يجرى ايه؟ ما قالش يجرى ايه. ام قال لك دي تاركها علشان يقظة المستمع اللي بيتدبر القرآن، وما دام بيتدبر القرآن كله يجيب الآيات اللي زي دي. لو أن الإنسان افتكر مع الآية دي ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقالوا إن هذا إلا سحر مبين، يبقى الكلام تمام ولا لا؟ أدي شرط وأدي إيه جواب. ولو أنا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا به، يبقى في جواب ولا لا؟ يبقى إذن كل نظائر هذا نأخذ أن جوابها معلوم من سياقات شتى الأساليب في القرآن. فيبقى إيه؟ يبقى معناه إيه؟ ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلموا به الموتى لما آمنوا. سيدك تمام، لما آمنوا على الأول. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال، طب قال إيه ودي إيه يعني؟ اشمعنى هي تسير الجبال وتقطع الأرض وتكلم الموتى؟ قال لك ما هو عبد الله بن أمية كان بيقول لرسول الله صلى الله عليه وسلم إننا أمة نعيش في ضنك الوادي، ما اسمها وادي غير ذي زرع، جبال محصورة كده وعايشين في ضنك. وبعدين لما يروحوا مثلا الشام يجدوا أراضي واسعة وبساتين فيحاء ورياض غناء وزهور وثمار ومش عارف إيه. قال له يا سيدي ما دام انت ليك منزله كبيره كده عند ربنا، خليه يعمل ايه؟ سير لنا الجبال، زحزحها شويه كده، خليها تفك خناق عن مكه. ودي انت بتقول ان واذ نتقنا الجبل فقام موسى حصل له ان نتقي الجبل فوقه، ادي واحده. فوسع لنا شويه وخلي الجبال دي ايه؟ تبعد عنا شويه عشان الوادي يبقى ايه؟ يبقى فسيح ونزرع ونقلع ونعمل مش عارف ايه. طب او قطعت به الارض، ادي سيرت به الجبال او قطعت به الارض يعني ايه؟ ام قال لك تقطيع الارض فصل بقعه عن بقعه. فصل البقعه عن البقعه دي كان دائما في الارض يبقى بجداول المياه، يعني نزل ميه ولنا الانهار، مش قال فتفجر الانهار خلالها تفجيرا وقالوا لن نؤمن لك حتى ايه تفجر لنا من الارض ينبوعا. ادي تقطيع الارض. او تقطيع الارض
المسافر حين يسافر كل خطوة من خطواته يسيب أرضه ويروح لأرض، ولذلك نقطع المسافة في كذا، مش احنا بنقول كده نقطع المسافة في ايه؟ في كذا، نقطع المسافة في كذا، يعني الخطوة دي قطعت دي والخطوة دي قطعت دي والخطوة دي قطعت دي. طب تقطع بيه الأرض قال ايه؟ يعني ايه يعمل لنا ايه؟ يعني يعمل ايه تقطع بيه الأرض؟ طب قال ادينا بقى وسائل مواصلات علشان نستطيع اننا ايه؟ نربع في الارض، الجمال والجمال ماشيها وايد واللي مش عارف ايه وبتاعنا. طب ادي قطعت دي الارض. وكان بقى تقطيع الارض ده كان يزعل منه المترفين. المترف عايز المسافه بين القطعه والقطعه تبقى ايه؟ طويله. ليه؟ قام قال لك لعن عنده ايه؟ الجياد وعنده يركب ويمشي مشاش. انما الراجل اللي ما عندوش مطيه يحب ان المحطات المقطعه للمسافه تكون قريبه. احنا لما نيجي نسافر في طريق واسع كده يعملوا ايه؟ اسمه ريست ولا ايه؟ يعني حته كده يقطع ودي بوفيه ودي مش عارف ايه، عشان ايه؟ اللي تعبان شويه يرتاح. لكن المترفين كانوا يزعلوا من دي، يقول لا خلي من هنا الاسكندريه نفس واحد. ما هو عنده بقى السيارات وعنده البتاع وعنده راحته في سيارته وبتاع وحاجات زي دي. ودي مش حصلت في سبق؟ قالوا ربنا باعد بيننا وبين اسفارنا، مش كده؟ باعد بين اسفارنا. باعد بين اسفارنا ما ايه؟ يعني يعمل المحطات واسعه علشان يبقى ما يتمتعش بالمناظر دي الا مين؟ الا القادر. وهم كانوا بيروحوا الحته دي او قطعت او كلمه قال له طب كلم لنا الموتى. هو عيسى مش بتقول انت في القران عندك انه كلم الموتى واحياهم؟ كلم لنا واحد من الصناديد بتوع قريش اللي كنا نسمع كلامهم المشهورين بالحكمه، وخليه يجي كده يجي لنا يقول لنا ده الكلام ده حق ولا نساه. قالوا منها قال قصي بن كلاب ولو ان قرانا سيرت به الجبال او قطعت به الارض او كلم به الموت اين الجواب؟ لما امن. او لو ان القران مهمته هذه لكان اولى من كل معجزه ان ياتيه هو بهذا. انما القران مش مهمته هذه، القران مهمته اعجاز ومهمته منهج، مش مهمته اننا ايه؟ نسير به الجبال ولا نقطع به الارض ولا نكلم به الايه؟ ولا نكلم به الموت. يبقى ولو ان قرانا سيرت به الجبال او قطعت به الارض او كلم به الموتى لكان هذا القران. يعني ان كانت الحكايه دي يبقى القران ده هو اللي كان، انما دي مش مهمه الايه؟ مش مهمه القران. ولو ان قرانا سيرت به الجبال او قطعت به الارض. وهناك برضه قطعت به الارض معنى اخر، انهم مسكوا المعجزات اللي القران بقى يقولها او الرسل او تيجي على السنه الرسل. سيرت به الجبال خدوها من واذ نتقنا اهم لكم سابقه في ان الجبل ايه؟ اترفع. طب قطعت به الارض لك سابقه في موسى ما ضربش الحجر بالعصا، ضرب الحجر بالعصا فجرت منه 12 عينه اهي دي كلما به الموتى زي عيسى ما عمل كده. يبقى اذا بيعوزوا معجزات زي ايه؟ زي المعجزات اللي سبقت مين؟ سبقت الرسل. ولو ان قرانا سيرت به الجبال او قطعت به الارض او كلم به الموتى، انت تحط الجواب بقى من عندك بسياق ايات القران الاخرى اي لما امنوا. او تقول لو ان قرانا مهمته كذا لكان هذا القران يقدر على هذه المهمه، لكنه ليس مهمته. بل لله الامر جميعا. لله الامر جميعا. شوف بقى كلمه جميع تدل على ان في متعدد، وكلمه امر تدل على انه شيء ايه؟ شيء واحد. نقول له ما هو تعددت الرسالات وتعددت المواكب وتعددت المعجزات، ادي الجماعه. انما الامر في الكل واحد. الامر في الكل واحد. بل لله الامر جميعا، يعني في موسى في عيسى في لله، مش لاقتراحات الناس. الامر لله في انه هو يختار المعجزه الملائمه مش لحد ثاني. بل لله الامر جميعا. افلم ييأس الذين امنوا ان لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. طبعا المؤمنين كانوا يحبون ان لا توجد المعارضه من صناديد قريش، لان ده يخفف الجهد عن الطائفه المسلمه.
لا يضطهدوهم ولا يؤذوهم في ارزاقهم ولا في عيالهم ولا في اي حاجه، ويعيشوا المسائل كده في منهج الله. فكان المؤمنين يحبوا ايه؟ يحبوا ان الكفار يؤمنوا. فربنا بيقول لهم هي المساله مساله انك تحب ان ده يؤمن، ده المساله ان يحب هو ان يؤمن. المساله يحب هو، ولما يحب هو أن يؤمن يبقى يناقش قضية الإيمان بدون خلفية مركوزة في القلب تطرد الحقيقة. اللي عايز يناقش حاجة ما ينشحنش بحاجة مقابلة ويملأ قلبه به ثم يناقش الثانية. اللي عايز يناقش قضية ويفاضل يخرج الاثنين من قلبه ثم يبحث بالدليل العقلي الهادئ وقلبه مش مشغول بعقيدة. فأي الأشياء يستطيع أن يؤكد بالدليل والحجة يبقى دخله قلبه. إنما أنت تدخل وفي قلبك حاجة مقتنع به وتجيلك حاجة تانية، ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه. والوعاء العقدي تمام زي الوعاء المادي، زي الإناء المادي تمام، لا يقبل أن يتداخل جرمان أبدا. فإن دخل جرم على جرم إن كان أقوى يطرد من الأدنى مثله. افرض ان عندي اناء وملان للاخر وجيت القيت فيه حته حديد، حجمين لا يتداخلان في مكان ابدا، وما دام ملان تبقى لما ترمي حته الحديد دي فطريه تقب شويه من الميه، لان الميه خفيفه والحديد تقيل، فتقب شويه من الميه تساوي الايه؟ لازم كده. يبقى ده في الايه؟ في الاناء المادي. كذلك الاناء العقدي. ولذلك الحديث القدسي لا يجتمع حبي وحب الدنيا في قلب، مش ممكن، ما يجوش ويا بعض ابدا. يبقى اذا فيه حيز للحجم وحيز للمعاني ايضا. فان كنت تريد حقيقه تدخل عندك من المعاني اطرد الحقيقه المناقضه منه، وبعدين ما تدخلش حد، وابحث الادله بتاعت الاثنين. اللي تلاقي دليله قوي يبقى دخله في في قلبك. هم ما بيعملوش كده، هم عندهم. ولذلك تيجي تناقش واحد يقول لك لا يا عمي انت ما تتناقش، ده انت عندك راي مسبق. عندك راي مسبق. ما دام في راي مسبق وحالل هنا يبقى راي مش هيجد له مكان، يبقى لازم تطلع الراي ده وتناقش الاثنين. فالمؤمن الذي يعني سارع الى الايمان عمل كده، واللي ما سارعش الى الايمان كان في قلبه عقيده وبده يدخل يبحث عقيده الاسلام وقلبه مشغول بالعقيده، نقول له ما ينفعش. يبقى اذا انت يا مؤمن عايز دول كلهم يبقوا مؤمنين صحيح، انما هم مش عايزين. لو كانوا عايزين كانوا يعملوا كانوا يخلعوا العقيده الاولانيه ويبحثوا الاثنين وهم بره، وبعدين الاسمح بالدليل يدخل عنه. ولذلك ربنا سبحانه وتعالى يعلمنا كيف نصل الى الحقائق بسهوله. يقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يعني يا محمد لمن كفر بك إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة. بقى الله بيقول له قل لهم أنا هعظكم عظة، وأنت لا تعظ إلا من تحب أن يكون على الحق. إذن دي تفسر حريص عليكم، حريص عايزكم تؤمنوا. انما اعظكم بواحده ان تقوموا لله مثنى وفرادى. اذا تقوموا لله دي ما تقومش لجاهك، ما تقومش لسيادتك اللي هتسلب، ما تقومش لان واحد هيجي يرأسك، ما تقومش لان انت خايف لا العبيد يبقوا يساووك. قومها لمين؟ لله. ادي اول مرحله، ان تقوموا لله مثنى وفرادى. مثنى يعني اثنين، كل اثنين يقعدوا يا بعض كده ويتناقشوا في العمليه دي. وفرادى او فرادى يعني الواحد يقعد بينه وبين نفسه كده ويقول انا هقف النهارده بفكري لله، مش هتحيز لحاجه ابدا. طب محمد كذا، محمد صفته كذا، محمد عمل كذا، اذا القران بيقول كذا، القران بيقول كذا. لما يناقشها بينه وبين نفسه يهتدي للحق. او على الاكثر اثنين. ليه؟ قال لك لان الاثنين لما يتناقشوا
ما فيش واحد يخاف لا يهزم امام حد. لما بيجي ثالث انا عايز اعمل قيم قدامه وده عايز يعمل قيم قدامه، انما انا وانت الاثنين هات لي اي خلاف بين اثنين ويقعدوا لوحدهم كده ويقولوا تعالى ايه الخلاف اللي بيننا وبين بعض ايه؟ كذا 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 كذا. ما يصغرش واحد مني قدام حد، انما هنصغر قدام بعضنا، قدام بعضنا. فانا ان كنت حد الحق ما اصغرش اقول لك ده فلان عمل، وان كنت اخذ الحق ما اصغرش امامك. يبقى لله مثنى وايه وفرادى. ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنه. اعرفوا الجنه دي هي ايه؟ الجنه هي ده، الجنه دي اختلاط العقل. اختلاط العقل يعمل اعمال منطق العقل لا يرتضيها. ولذلك الحق سبحانه وتعالى يقارن بين العقل دي والخلق. معنى خلق فلان عنده خلق يعني ايه؟ يعني عنده صفات هي على الجاده من الفضائل، صادق امين وفي مش عارف ايه، كل الخصال الحلوه دي. الخصال دي من اللي بينظمها في مواقفها؟ الفكر العقلي اللي بيخلي الموقف ده يحتاج شده، الموقف ده يحتاج لين، الموقف ده يحتاج حكمه، الموقف ده العقل هو اللي بيرتب لها تدبير الايه؟ البدائل. لما يجي العقل يقعد يرتب لها يبقى اذا الخلق ما يجيش من مجنون، الخلق ما يجيش من مجنون، لانه ما عندوش آلة الاختيار بين البدائل. ولذلك لا احنا بنحاسبه ولا ربنا بيحاسبه، لان آلة الاختيار بين البدائل مش موجوده. فلما يكون ربنا بيقول ابحثوا في المسألة وفي الجنة دي اللي بتقولوا عليها دي، شوفوا هو عنده خلق ولا ما عندوش. بشهادتكم عنده خلق، بدليل ان مهام الامور بتاعتكم كنتوا تعينوها عنده الامين بتاع القوم، بدليل انه لما دخلوا وانتم مختلفون على بناء الكعبه ارتضيتم ايه؟ ارتضيتم حكمه. يبقى ده خلق. ولذلك لما يقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والقلم وما يسطرون ما انت بنعمه ربك بمجنون. يجيبها بقى الدليل اهو وانك لعلى خلق عظيم. هو المجنون يبقى على خلق عظيم ابدا؟ ما يجيش الكلام ده، ما تجيش منه ابدا، ما يقالش عنه. اذا المؤمنين كانوا عايزين ايه؟ الكفار يسلموا. فربنا بيقول لهم ايه؟ انا عايز تعلموا القضيه دي، ان لو يشاء الله، لو كان الله يعلم استعدادهم الاماني لهداهم. فما دام ربنا ما هداهمش يبقى ايه؟ الاستعداد الايماني مش موجود عندهم. الاستعداد، وما دام الاستعداد الاماني مش موجود عندهم يبقى انتم الطمع بتاعكم ملوش محل. ايأسوا من هذه العمليه، ايأسوا من هذه الايه؟ افلم ييأس الذين امنوا ان لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولذلك ده اللي خلى كثير من المفسرين يقول لك اولم ييأس يعلم، هي بالنهايه، لانك ما دمت قد علمت ان الله لم يهدهم فاعلم انهم غير مستعدين للهدايه. وما دام غير مستعدين للهدايه مش ممكن هيهتدوا، لان ربنا ما يهتديش الا اللي عنده استعداد للايه؟ للهدايه. فيا ايها المؤمنون ما تستشرفوش الى هذا الامل، ييأسوا من هذا الايه؟ افلم تكرم فلانا؟ كانك انت بتقول له ايه؟ اكرمه. افلم ييأس يعني ييأسوا من الحته دي. ليه؟ لان الله لو علم استعدادهم للهدايه لايه؟ لهداهم. افلم ييأس الذين امنوا ان لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. طب ومن الناس بجانب خلق الله؟ لخلق السماوات والارض اكبر من خلق الناس. ده الاشياء اللي بتخدمني اطول عمر مني. شوف الشمس مسكت من اول الارض ما اتخلقت وعماله تنور، اطول عمر من كل اللي قعدوا في الارض. والقمر والنجوم وكل دي ايه؟ انت خلق السماء والارض ده انت مساله بسيطه منه. قال لو يشاء. وانا هديت دول ولا ما هديتهمش؟ ده انا مشيتهم على زي ما بيقولوا على العجين ما يلعبطوا. في شمس عصت يوم وقالت والله الناس دول بقوا وحشين قوي النهارده مانيش طالعه، ماليش مزاج اطلع. كافر ولا مؤمن الامور ماشيه عليه مذلله له مسخره، ما فيش حاجه ابدا. فاذا كنت انا عملت في الاقوى كده انا ما اقدرش اعمل في الادنى. انما انا ليه مراد، هذا المراد ان المسخر لامري اللي ما بيخالفوش، اللي انا خلقته خلقه كده مسخره ما يقدرش يخالف فيه،
ده دل على قدرته، دليل على قدرة الحق على كل مقدور في الكون. إنما ما يدلش على المحبوبية. ليه؟ قال لك اللي يدل على المحبوبية إنك أنت تأمر فيطيعك من الصالح لعصيانك. هذه الأمور. لما احنا قلنا زمان لما نجيب عبد نربطه في سلسلة، وعبد نسيبه مطلق كده، ثم انا جبت عايز اللي فيه سلسله، تعال يا سعيد. سعيد له قدره على الا يجيء، يبقى دل على قدرتك انت بقى، دل على قدرتك وان قدرتك مش هتتخلف عنها، يضعف منك. انما الثاني مطلق، تعال يا مسعود، وهو ما فيش فيه لا سلسله ولا يتنه جاي لك جري. اللي جاي لك جري لا جالك بصفه القدره عليه ام بصفه المحبوبيه لك؟ بالمحبوبية. يبقى خلقنا مختارين لنثبت لله صفة المحبوبية ولو في واحد من الخلق يؤمن به. إلى اللقاء.